حكايات سيلا دايما كانت بتحكي عن لحظات عاشوها بنات كتير، لحظات موجعة مخيفة كسرت قلوب وجابت دموع محدش شافها. لكن الجميل بجد إن في بنات رغم كل ده قدرت من الوجع تصنع إنجاز، قدرت تطلع من جوه العتمة نور. نور كان مستخبي مستني بس حد يشيله من تحت التراب اللي رماها الزمن والناس والظروف. النهاردة حكايتنا هتكون من النوع ده، حكاية مش عن الوجع بس، لأ، عن الوجع اللي بيخلق قوة، عن الخوف اللي بيتحول ليقين، وعن بنت كانت فاكرة إن حياتها أوضة كراكيب، لحد ما اكتشفت إن ركن في الأوضة دي بقت ليها حكاية وليها معنى وليها سبب إنها تفضل موجودة. وتعالوا بينا نسمع مع بعض حكاية صديقتنا. أنا اسمي فيروز، عندي 23 سنة. من صغري وكنت بحس إني مختلفة عن بقية إخواتي وباقي الأطفال التانيين، واللي دايماً كانوا بيحاسسوني بكده أهلي. المشكلة اللي كانوا شايفينها عندي إني مش بهدى خالص، على طول بفرك وبجري وبتنطط، وطبعاً مع كل حركة بعملها كان بيحصل كارثة جديدة ومختلفة. واللي بعدهم أسمع صراخ أمي فيا وزعيق أبويا وتوبيخهم ليا وقد إيه أنا غبية وما حدش قادر يتحملني. وبرغم من العقاب الكتير اللي كانوا بيعملوه، إلا إني ما كنتش قادرة أبطل حركة وتنطيط. لحد ما في يوم عمري ما هنساه، كأنه امبارح. كان عندي وقتها 5 سنين. كنت بجري في الشقة وحاسة إني عايزة أطير، وما أخدتش بالي من الفازة الجديدة اللي ماما لسه جايباها وحطاها على ترابيزة السفرة. خبطتها ووقعت اتكسرت هي وإزاز السفرة مع بعض. ساعتها بابا قام من مكانه متعصب قوي. أنا قلت إنه أكيد المرة دي هيقتلني، مش هيضربني بس زي كل مرة. لكن بابا عمل حاجة تانية، مسكني من إيدي جامد وشدني بعنف وفضل ماشي بيا لحد ما وصلنا قدام أوضة الكراكيب، الأوضة اللي كانوا دايماً بيخوفونا بيها لما نعمل حاجة غلط ويقولوا إن جواها عفاريت. بابا زقني جوه الأوضة وقفل عليا الباب بالمفتاح وسابني وراح قعد مكانه. أنا كنت خايفة جداً وفضلت أعيط بصوت عالي وأصرخ وأقول أنا آسفة يا بابا، مش هعمل كده تاني، سامحيني يا ماما أرجوكي. مش فاكرة وقتها عيطت قد إيه، وهم برا مش سامعيني خالص، أو يمكن كانوا سامعيني واختاروا إنهم يتجاهلوني. لكني تعبت من العياط ونمت. ولما فتحوا الباب عليا وخرجت من الأوضة فضلت ساكتة وقاعدة مكاني ما بتحركش ولا بنطق. وفضلت كده وقت طويل لحد ما دخلت المدرسة، وهنا ظهرت مشكلة جديدة. لحد لما دخلت المدرسة وهنا ظهرت مشكلة جديدة ومختلفة. المرة دي مش لأني بتنطط، المرة دي لأني ساكتة. الطفلة اللي كانت بتجري وتضحك وتتنطط اختفت، وبدلها طلعت فيروز تانية، اللي بتتخض من أقل صوت، اللي بتبص في الأرض وهي بتتكلم، اللي أول ما المدرسة تعلي صوتها يتحول سكونها لركفة في جوه قلبها. بدأوا المدرسين يشتكوا إني مش طبيعية، إني ما بتفاعلش، إني بخاف من الناس بشكل غريب، إني مش بطلع صوت في الحصة حتى لو فاهمة. واللي زود التيم بلة إني بقيت بهرب من أي لعب، أي دوشة، أي حاجة فيها حركة. كل ما جسمي يحاول يتحرك زي زمان، صوت بابا وهو بيقفل باب أوضة الكراكيب كان بيرجع يرن في وداني، وبترجع معاه ريحة التراب وضلمة الخوف وصريخي اللي محدش كان بيسمعه. بس ما كانش سكوتي بس هو الأزمة الكبيرة، لأن مع سكوتي ظهرت مشكلة جديدة أكبر. لما مدرسيني بدأوا يشتكوا لماما كل مرة تيجي تاخدني من المدرسة، كان نفس الكلام بيتكرر: بنتك مش زي باقي الأطفال،
مش عارفة تكتب، مش عارفة تقرأ، بتنسى الحروف والأرقام. ماما ترجع البيت متعصبة وعيونها مليانة غضب، مش غضب عشان خايفة عليا، لأ، غضب لأنها شايفة إني بفشلها قدام الناس. كانت تقول: انتي بتدلعي، انتي بتستعبطي، انتي بتكسفيني ليه؟ وتسحب الكراسة من إيدي بعنف وتقول: اكتبي الألف. أمسك القلم وأحاول، ألاقي إيدي بتتهز والخط يطلع مع وجه. ماما تزعق: ده خط ده، بنت جارتنا بتكتب أجمل منك، أختك أشطر عنك. واللي كان بيكسر قلبي إن ماما ما كانتش تعرف إن الحرف فعلا كان بيتشقلب قدامي، وإن الرقم 6 كان ساعات يبان 9، وإن السطر اللي لازم أكتب عليه كان بيتحرك ويهتز ويهرب من تحت القلم. كنت بحاول، والله كنت بحاول، بس دماغي ما كانتش تسعفني. كان في حاجة غلط، مش في دماغي، في الخوف اللي ساكن فيها. خوف من أوضة الكراكيب اللي اتحبست فيها، وساعتها اتعلمت إن الحركة بتساوي عقاب، الصوت بيساوي خطر، الغلط بيساوي كارثة. كبرت والفكرة دي ثبتت. كل ما أمسك قلم أفتكر إني لو غلطت هرجع الأوضة تاني. وفي المدرسة بقيت البنت البطيئة، البنت اللي ذهنها مش حاضر، البنت اللي مش مركزة، البنت اللي بتنسى، البنت اللي مستواها ضعيف. بس محدش قال البنت دي موجوعة، خايفة، دماغها مش قادرة تشتغل عشان قلبها لسه بيتربى على الرعب. محدش قال يمكن عندها ديسلكسيا، يمكن محتاجة احتواء، يمكن محتاجة طريقة تانية تتعلم بيها. لأ، كان أسهل عليهم يقولوا البنت دي غبية وفاشلة، وأنا كانت الكلمة دي بتتعلق على صدري زي بطاقة تعريف، وكل ما أكبر كنت أصدقها أكتر. لحد اليوم اللي اتغير فيه كل حاجة. كنت قاعدة في أوضتي بعد يوم طويل في المدرسة، يوم مليان تعليقات المدرسين وصوت ماما وهي بتقول لبابا إن مستوايا يكسف. وفجأة سمعت ماما بتصرخ، مش الصرخة اللي فيها عصبية، الصرخة اللي فيها خوف. خرجت أجري، ولما وقفت عند باب أوضة النوم لقيت ماما بتعيط وهي واقفة جنب سرير بابا، واخواتي حواليها وكلهم بيعيطوا، ولقيتها بتبصلي وبتقولي بصوت مكسور: أبوكي مات. اللحظة دي أنا حسيت بخوف شديد، لكن مش نفس مشاعر الخوف جوه الأوضة الكراكيب. لكن الغريبة إني ما عيطتش ولا حتى قدرت أقرب، كأن جسمي اتفصل عن الدنيا كلها. لقيت رجلايا بتاخدني، بس مش ناحية ماما ولا ناحية بابا، مشيت لوحدها لحد ما وقفت قدام أوضة الكراكيب، الأوضة اللي اتولدت جواها أول شعور بالخوف، الأوضة اللي اترميت فيها وأنا عندي 5 سنين، واللي كل مرة أفكر فيها قلبي يرتعش واتنفس بصعوبة. لكن اليوم ده مديت إيدي على أكرة الباب وفتحته ودخلت وقفلته بإيديا وقعدت على الأرض وقعدت أبكي، وأنا مش عارفة أنا ببكي على إيه. ببكي على خوف السنين، ولا على صراخ ماما، ولا على نظرات المدرسين. ولما دموعي خلصت لمحت كرتونة في ركن في آخر الأوضة، مش عارفة إيه اللي خلاني أقوم وأتحرك من مكاني ناحيتها. نفضت من عليها التراب اللي كان واضح عليه إنه اتراكم من سنين، وفتحتها. لقيت جواها دفتر رسم كبير وعلب ألوان زيت وفرش شكلها كانت مستعملة. مسكت الدفتر ودق قلبي جامد أول لما شفت اللي جوه الدفتر، رسومات شكلها حلوة قوي، وفي طرف كل صفحة مكتوب اسم بابا. بابا اللي عمري ما شفته بيرسم، سايب رسم جميل قوي. وفي آخر صفحة لقيت رسمة مش كاملة ومكتوب بخط صغير قوي في طرف الورقة: إلى بنتي وحبيبتي
أحلى بنت في الدنيا فيروز. الجملة دي كسرتني وبنتني من أول وجديد في نفس اللحظة. حسيت بصوته الهادي اللي كنت فاكرة إني نسيته، وهو بيقول: أنا عارف إن فيكي حاجة، بس محتاجة حد يشوفها. ولقيت نفسي ماسكة الفرش، وأول مرة في حياتي أرسم. بدأت أكمل الرسمة اللي بابا ما قدرش يكملها، مش عشان أنا موهوبة ولا عشان حد قال إن أنا شاطرة، لكن عشان لأول مرة لقيت مكان ما بخافش فيه. والأول مرة أوضة الكراكيب ما كانتش عقاب، كانت بداية لكل اللي وصلت له. بعد ما كنت بخاف إن أنا أمسك القلم، لقيت نفسي بمسكه بسهولة، وبدأت أكتب وأقرأ بشكل أحسن. واخترت إني أدخل كلية فنون جميلة، المكان اللي لقيت فيه نفسي الحقيقية. وجوه الكلية عملت أول معرض وعرضت فيه كل رسوماتي جنب رسومات بابا، واخترت عنوان المعرض: أوضة الكراكيب. يمكن كل واحد فينا عنده أوضة كراكيب في حياته، مكان مستخبي جواه خوفه أو ضعفه أو وجعه. بس لما نفتح الباب بإيدينا هنلاقي جواها مش كراكيب، لكن هنلاقي نفسنا. فيروز اكتشفت ده، وأنا متأكدة إنكم كمان تقدروا تكتشفوه. لو عجبتكم الحلقة ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتكتبولي في الكومنتات إيه أكتر أوضة كراكيب في حياتكم محتاجين تفتحوا بابها. أشوفكم في الحلقة الجاية من حكايات سيلا وحكايات من الواقع.